Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعينا هاولي دهان دوعلكم دهان هاديركم أملا عالم ذلهم سمعتنا سلام نأخذكم يخون أزوي مايكروفون ميديا مايكروفون ميديا حدش زوان بوك عامن قاعد احنا مساهم نولنا لاي كل شعب المسدي نايز فيت سونا أكال كوينكم كتقصلوا سبسكرايب زي جوركم سبسكرايب جبروا لايك غيركم كعم جمرو وسمعتي بتعمل قداس زغنا أواجيهم زوج زلو قدمي نافتو ملختي محلافي جن سمعتي بتعمي حيالي غرتا زحاتكم أفتون نسرحوا للنور الخبابي حيال زخونا كونستراكشن يسرحوا سلازلو جميرهم سلازلو لما عنتي دمسألو ناتنا باك جراوند دمسي منم كنا ملوت أزي نخيل نجار سلازخونا نعيو سلازيه نسو يغرتا حاتكم إنمنتاي هو سلازبل تايدا أيو خما يزبل زلو لكم حسابكم يقرن مو كابانا انتيكونا كابعا منا وسا زخونا أفتو إنه يسرح لون ورولون كبابي حيال زخونا كونستراكشن ناسر حسلو زخونا جزياوي إيو نلما عن ترح خوون تسفان قبر جن نسو يغرتا يحطكم بونت نخبد إني هذا ريكارد زجور ذا اللي خون منتاي تحلف سلازل اللو زي هسوس ملخت سلاز زخونا إيو زي هسوس ملخت زي جنا فزمنا نخبد صح نسخاتكم كعمة سرح سرحو هذا عبي حمد أواجز وجزلو أواجزي نيح واحد ويكعامل سراوي تجراي كيجيبلو حزب تجراي نخيبلو هو حتى يمزولو سمعتي هو حتى انتو تلو ان حزب تجراي مالتهم يوم زي فلوت لي سلازي هو حد ان هو حدكم زيلوم هو حدكم زيلوم تويل انتو سمعوا انت لهم هو حدكم زي جبر انت بحال تلو حزب تجراي ناغبركم ترجموه سلازي دايو ني حزب تجراي ناشمون منا ويكعاملنا قبطرنا نمنتا اينا ننبر يبللو تاكيبو عم مكر بيت تا تجراي منم حدا سوون توكال زي بلا أبي أحمد بارتي ترى زخونا نايبل سجنا بارتي زي بولو تهيلهم تصحيفهم زتوهاهم الناتن تبع تبو زتزاربو كسمعكمية بتعمز جرم زي سدم ميونزي ملستات زي وهاول ندحركوين نسراوي تجراي ود هو حتون النوالو نقول هو حتى يمزلوا خمس نقرأكم زلخو جن تسرحنا من يسرحوه هذا جنرال مقبي كيدو عم حرا خلل حجزنا يرؤيو نكاب كلهم وسيمون كالت كللاتون هزون يزرقلو يمرح يواقلو تقرأ إثيوبيا خبتون يوم سرح زلو زبليو نتزارو علم زلو جن بعلتم بقالم نسمع يوم مو نكسلنا ناو نحلف ሁለተኛው በአንቀጽ 14 3 ሀ መሰረት ተቋቁሞ የነበረው ጊዜ አስተዳደር ለምን ህገ መንግስታዊ ስርዓቱን ለማፍረስ የተንቀሳቀሱ የአስተዳደር አካላትን የወታደራዊ አካላትን ለፍርድ አቀረበው ለፍርድ በቀርብ ኖሮ በዛ ሁኔታ ላይ سمعكم وقت حق منجست خفرسو إلهم تلحيلهم زنورو ناي سطتا أكالات ناي ودم مراحتي زياتهم ناب حق زي يقربون تأيو بحق حتى تلوهم كل نجر سؤالنا من تأينا ناك أوترنا لهم نبر كبليو سمعوه وديهم سمعوه ሁለተኛ ይሄ ህገ መንግስታዊ ስርዓቱን ለመደራት እና ሀገሪቷን ለማፍረስ የተንቀሳቀሰው ኃይል ከራሱ ክልልም አልፎ በቅርብ ጊዜ መከላከያ መግለጫ ሰጥ እንደሰማነው በሌሎችም ክልሎች በከፍተኛ የጦር ጀነራል አማካይነት ገብቶ እንቅስቃሴ ሲያደርግ እንደነበረ ሰምተናል። ይሄ ሁኔታ ባለበት አሁን سمعهم وسمعتي هزون كن قصل عين يودعنان جن انتا يزبل زلو تا ناي جنرال مقبي بي ناي إثيوبيا مكلاكيا سراويت غير موسيوم وزنورو نمخنيات يا موسيوم نمنتا أيوهم زيلهم تزاريبهم قال مليل كل سبي زارب نيو أبي أحمد شرحي يسرح زلو بناي مكلاكيا منستر غيرو زوصو كوني لزا أواج زي أس لزي أوج صحيفهم كعامة ني من يمسو دانيال كبرة اللو يوم كريكم فوتوغرافهم اللو أفتو أخيبا أفزوناي مكربيت اللو يوم أفتنا لما عند النبرة أواج مالتيو كفيل نير نساتهم صحيفهم يوم نافت مكلاك يا سراوي تكون كيد صحيفهم سردوه نو أخذتها حزو نزنا لما عندي أواج نخذتها حزو يوم سلزي إتهم سراوي تجراي إن كان كل يوم وزي يومون
ናብ ካልኦት ክልላትና ኸዱ ዘፍርሱ ዘለው ሕጊ ስጉምቲ ዘይውሰዶም እዮም ዝብሉ ዘለው ናብ ሕግን ስጉምትን ክውሰዶም ኣለዎ እዩ ዝብሉ ዘለው እስቲ ንቐጽሎ ግን ንስማዓዮም ሓርኛ ንትሰምዑ ንቐጽሎ ካብኡ ክትርጉሙ ኢና ዓም ህወሓትን እንደ ድርጅት እያሽሞነሞን እስከ መቼ ድረስ ነው የሚቀጥለው? መጀመሪያም ከአሸባሪነት የተነሳበት ሁኔታ አጠያቂ ነው። አሁንስ እስከ መቼ ድረስ ነው ይሄን አሸባሪ ድርጅት አገሪቷን ለማፍረስ እየተንቀሳቀሰ ያለው? እያሽሞነሞን የምንቀጥለው የሚል ጥያቄ አለኝ። አመሰግናለሁ። ሰሚዖምዎ ህወሓት ዓድን ምፍራስ ህወሓት እንትብል ተለ እንታይ ማለት እዩ ኢለኩም ህዝቢ ትግራይ እዩ ዝብል ዘሎ ናይ ህዝቢ ትግራይ እዩ ሰራዊት ናይ ህወሓት ሰራዊት ኣይኮነን ስለዚ እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለው ሕገ መንግስት ተፍሪሱ ዓዲ ኸፍርስ ተልዓለ ህወሓት ክንደይ ግዜ ኢና እናቃበጠርናሉ እናሽሞንሞንና ዝብል ማለት ምቅብጣር ማለት እዩ እናተለማመፅና እና አቃበጠርና እንነብር ስኽሻዕ ማእዘ እዩ ብስሩ እውን ትገሙ ናይ አሸባሪ ተውሂሉ ተአውጅሉ ዝነበረውን ክልዓል ኣይነበሮን መልዓሉ ስሕተት እዩ ዝብሉ ዘለው እዚ ናይ ተወከልቲ ህዝቢ አባል ናቶ ይኮነ ዝዛረብ ዘለው صحيفهم ذهبوا ناتن تبعتوا إذا زين بزلوا دانيال كبرت أفتو ناي 4 كيلو بيت منجست خوين صحيفو عبي أحمد زيلكم صحافي لهم ذهبوا ميم زاروا زلوا وزي ترى حما يكونن كالي زتزارون كسمعكم كم متمساس هل إيو تأيام زلوا كلهم دمير كم كنيس كم زلوا زلوا إذا سراوي تجراي كفر سلوا ويدياو عدكو فتح يزبل على العلب بلهم كاوي كم تروحوا ما يتفلتن على العلب بلهم تأيام زلوا ويدياو بحصير جزء عدكو فتح يزب بهالنيرو عدكو زي فتحلو مخنيات انت ايو ودب واحد كعم بما انم تقبلنا زي ولا حق منقص زي فلطو خوين النهالو جزياو من محدار نمنت اي مفراسه اللي زي اللي تزاربون له نسمع يومكم كاود حرخن قصلينا عام حصرنا برغيهم سالكم اي تسمعوا المساي وديكم سمعوه تاي كم زبحال تاي كم زشرح زلو سمعوه لكم سمعتي لوات ተደራዳሪዎች የተፈረሙ ቁልፍ ስምምነት አጀንዳዎች አሉ ከዚህ ውስጥ አንዱ አጀንዳ በአጭር ቀናት ውስጥ አሁን ያለው የህወሓት መዋቅር ፈርሶ የፌደራል መንግስት የሚመራው የጊዜያዊ አስተዳደር ይቋቋማል ይላል በዚህ በሚዋቀረው የጊዜያዊ አስተዳደር ውስጥም የትግራይ ህዝብ የሚወክሉ አካላት ይሳተፋሉ ይላል ነገር ግን በዚህ አንቀጽ ውስጥ መንግስት ያቋቋመው ጊዜያዊ አስተዳደር ህወሓት በጉልበት ለመናድ የሚያደርገው አፍራሽ እንቅስቃሴና ግትር አቋሙ በተደጋጋሚ كل زيرهم التقاليد أولني دانيال كبرت كوين الزارب زل سبيو كم تري ولكم انتهى زبل زلو دانيال كبرت عندهم تورقة تحليفه زيان ببايل زهاو يزنب بزلو انتهى زبل زلو ودب هو حد زبهال سراوي تقرأي ترى حتى يكون سودب هو حد زبهال توفيقه بفدرال منجستي زدت عايشة حاجة منجست مانيو جزياو منجست خط عايشي تويل النيرو هم زلوا أتفق مالتي ودب هو حد جزياو منجست خط عايشي تويل النيرو نمنت أيام شع هذا زي فرز نمنت أيام عدكم زي فتحو نمنت أيام كالي خلينا خالد زت فوق زلوا هذا زيرا أنت أيون نخم نقرأكم زلنا إتو نايب عام هو زت زاربو ناي جنرال مقبي إتو أرمي 7 ناتفاله أبا السودان ناتفالو ليتن كترن زاربو اللي زلوا بتوم ناي تجارو بانداتات غيرهم بالنجيتات شو ردام يكون بالنيتهم زل هو من أي فيسبوك نالت تفزوع علم يكون زاربو زلوا تمالك عامة أبني توم وانا نايسات زتنان حمشتين لهم زعوجو قريبهم دكول كايتس أجدي إنا لهم نتزارو وزمسيو بزح جبن بزح عجب يوصح له أو سودان نتمنجستي حجوز له يوم نابل زارو زلوا كل تسراويت كفر سلوا بصروح واحد ودك واحد زبهالك عملنا كأرنا نلمنا النور اللي يلن ناي تسمع معنا له زي اللي مزارو زلو هذا دقن تا ورقة دقن دوفي يزو زلو دانيال كبرتيو نزوزن بزلو ناي توقع على حزب توهيلو مالتي بتعمل زقرم زي سدممي نوزي ملسخ ولدي ودو واحد ودي واحد ترى حيكون سمعته ودي واحد يفرس انت بهالتلو ناي تقراي حزبي يفرسيو ناي تقراي حزب تمازابي لزنه فرق وطر زلو 45% كفرق زاكل مريت تقراي تتحيزو زنهو نخي ملس حزبنا ناك مربطو نخي ملس يزؤوج زلو زاواج زي قليل نغير غيركم كيتريوا غيتاچو ردانا سلطان كوصيو ورديو اي كان غزياو من محدار كالي خطك اي جلمل ازي كاو زبلص ايام زؤوج زلو صني لسمعي يستسينو زنهب تقراي استوعلو زرئي يتسمع تسينو زنهب تقراي سؤلنا لعل علنا رانا
عياشو زي تمهارو قلمل النالكا نقلدكا مسحاق راح يغوين النهي وتقراي النهي وبتو إليتم زنهي عمز تخفافيلو وانا يلوم مسمن يمسرح زلو مس عبي أحمد يمسرح زلو ناي عبي أحمد نتقراي نخفر سوايو جيت هاتشو رداز تزارب هزي معراب تقراي نسالك أيامبر نهزوي إلو ما يحاسمون يوم زبالو زي صحافلو زي تنتنلو كوراهور بشح بعسرتها شحاز قصور يز نغركم زلهم منم مجنان يكونن ازيك عم كون يلي جيتاچو تزاريبو جيتاچو حق مهوريو حق يخبريو ما نوالكم يكونن زلهو حق يفلط لي انتاي له زارب كم زخيل انتاي له ارست خاتحس كم زخيل هذه نحنا سخنتيلنا دمصنا انت زي سمعنا نرسع لنا ترسعو اب تግራይ سلام تفطيرو تويل لعل تحت زول زلو هذا ندغيتاچو لعل تحت كب 4 كيلو بيت منግስት جميكا خش على واشنطن دي سي اوروبا زلو خراخورم او يزبل زلو اندحر سقولكا سلترسعيو كم ميديان ترحيقكا ترسعيخا حنت نغز زخونه ترسيوم هزا لما انت اوجازنيا سومن كعم كزرارو لا يم دا وياني سومن مكلاكيا تونايت تግራይ ዲፌንስ ፎርስ ውን TDF መልስ خبل لو كطنقق لو سقولكا زحلف ነገር አይኮነን ይውጁ يوم زلو صباح نغو هزي نحدحديان ززارون زلو قال صحيفهم انبيهم اريمهم تاراريمهم اديت غيروم اديت كاليون غيروم يوم زوصو زلو زطقمم نعاتم نتግራይ ዝጠቅም አይኮነን ናይ ውልቀ ሰባት አይኮነን ሰርሕ ዘለው ስርሖም ሰርሕ ዘለው ትግራይ ትበሃል ጥፊና ኤርትራ ወሪርና ታናይ ቀደም ዝነበረት ኃይለ ስላሴ ገይሩዋ ሰርሕዋ ዝነበረት ኢትዮጵያ ንምምላስ እዩ ወደብ ቀረባ ግዜ ክንረክብና እዮም ዝብሉ ዘለው ኣብ ሰመራ ዝሰርሕዎ ዘለው ደረቕ ወደብ ጎረብ ወደብ ስለንረክብ እዚ ክስፋሕፋሕ ኣለዎ ቀረባ ወደብ እዚ እዩ እዮም ዝብልዎ ዘለው ንምንታይ እንተም ዓፋራት እውን ንምብረክታዕ ኩሎም ተም ዓፋራት ኤርትራ ዘለው ኣብ ኢትዮጵያ ዘለው ኣብ ጅቡቲ ዘለው ሓደ ክንገብሮም ኢና እዮም ዝብሉ ዘለው ኦሮሞ ስራሕ እዚ እዩ ኩሉ ኦሮሚያ ሓዊስካ ዓፋር ሓዊስካ ዓም ዓዲ ምግባር ድሕር ዘይኾነልና ኮይኑ ዝበሃል እዩ ዝኒሆ ስለዚ من عاقا يدلنا نقولك سمعتين هزو زي أهلني كن حاسبوا له نمهاروا لنا نقولكو دحنوا على دحن حدروا قالت نخسب عوجن شير تبل تجبركم هيتوسو وانا عامة لايك تبل متوقع هيترسوا نقولكو دحنوا على تشاو